السلام عليكم حمود اخوي. حمود اخوي، ترى هاي كل ملكيتي بالبيت، ما عندي بس الف وربيع، اريد كيلو بيهن كيلو شجر واريد طرش ب500. حمود تفضل. وعليكم السلام. والله يا الله دجيب العم دجيب، يعني انا الناس طبلي تاخذ بيتزا، تاخذ لحم بعجين، تاخذ هاي شغلات مال المثقفين، وانت حاير لي مطين الف وربع وتريد والله شجر وطرشي. يعني الى متى تظلون هيك الناس الفقراء؟ الى متى نخلص؟ ايش وقت نخلص منكم؟ والله مع الاسف عليك، انت ابو اسواق بس ما عندك لا ضمه ولا ضمير. انا صح ما عندي بس الف وربيع، بس عندي رحمه وانسانيه وتعاطف ويا الناس وكلام حلو، هذول انت كلهن ما تملكهن. وخل اسمعك الامام علي عليه السلام شنو يقول؟ يقول لو كان الفقر رجلا لقتلته. مو هسه انت جاني تعيب على الفقير. والله يا الله تبيع لي لو راح اشتري من غير ابو اسواق. والله يا الله داك ذني فلوسك الالف وربع، اخذهن واطلع برا شبني بهن عمارة، ناس تتسوق ب10 ب15 وانت جايب الالف وربع وقريت لك مقولة هالقدها اطول منك، هكذا الالف وربع مالتك.